يابا، شلونكم؟ شخباركم؟ Happy New Year، سنة سعيدة ان شاء الله. يعني احنا نتفائل بالخير، واحنا جبناها من 2019 لهسه طيحان حظ، بس يلا الحمد لله والشكر. شكو ماكو؟ وين حتروحون؟ وين حتجون براس السنة؟ ايش راح تسوون؟ احنا حنكمل شغل ونروح للبيت ننام. ما ننام دوبا. نلبس تراكاتنا. إيه؟ نقعد نسوي حلا. نبا حتى هذا الصعاديات منعوهن، ادري واحد بيمن يتونس. تذكرين ايش قد طقيت العام؟ يلا ما يخالف. اليوم انا وننا طالعين ميماتي وعبد الحي. لا، وين الكوت الوردي؟ ليش؟ خزيتني، شنو ضل؟ وينك الكوت لونه وردي؟ قل له روج. ها شنو؟ What this؟ ايش كان حلوة.